هلا اصدقائنا الحلوين، شلونكم؟ شخباركم؟ جيناكم اليوم بفيديو جديد. صدق والله يابا. اليوم شنو اليوم؟ اليوم اكيد الحماس والطاقة ورجعت حياتنا راح تتجدد من جديد، okay؟ اي. ليه تتجدد؟ لان اكيد كل ما شخص راح يجي للعائلة جديد ان شاء الله. ان شاء الله انه هم راح يفتح لنا ابواب جديدة وحياه جديدة. اي، تعب جديد وسهر. وتعب جديد كله هنا، وانا مالي شغله، انا اطلع من عندها. زين، انا علي احضن بابا ددا. لا والله العظيم، وكوكي يحب اكثر مني. شو تعترفين يعني؟ اي. والله كوكي يحبني اكثر منك؟ لانه انت تطلع، انت تنطي اشياءات اللي يريدها، اني عندي لا لا لا، احسن لا، ما عنده، لا عنده هيك كل شيء مفتوح. كوكي عشق عشق العشق مالتي. هسه قول لنا وين حنروح؟ احنا هسه حنروح للدكتوره مالتي، عندي موعد طبعا، موعد مالتي كلش طول، لانه تعرفون هنا أنا شوية بوخم، يعني هواية عالم مزدحمة، فبالموت عبين ما حصلت موعد، فرايحين اني وحسين كوكي نشوف ال baby. اول مرة نشوفه. اي، فراح نشوفه ان شاء الله بخير وسلامة. اول شيء ان شاء الله انه ماكو شيء وكله أي سليم والله. إن وانت شاء سليمة الله. وان شاء الله ال baby هم سليم. هاي اول شوفه لنا، وتعرفون يعني سبحان الله ما تعرفون انه هسه راح نشوفه ونتاكد من كل شيء. إي، زين. وشوف القلاقيل، ما شاء الله، شوف القلاقيل. وها اخوه وين؟ الاخ قاعد لي ورا. أي ورا، بعد طب بيده منين؟ طبعا اشترينا له مستكوزي جديد. اشترينا له هاي واحدة جديدة. جديدة. هذه شوية كبر. بين الوضع. فعني هسه ان شاء الله متحمسين، راح نروح نشوف. Okay، ويا رب ان شاء الله كل واحد محتاج انه ان شاء الله يا رب يرزق يرزقكم. الجميع، يا رب الجميع. امين يرزق رب العالمين، قول الصالحين. امين. آمين. وادعوا شكو واحد ان شاء الله يحتاج طفل. ان شاء الله يا رب، عمود تحسون المعاناة. يلا يابا، خلينا ننزل. مو بس هيك، ما قلتم انه انا مريضة؟ مريضه؟ قوم انا مريضة، هيفاء مريضة انفلونزا، ما تحكي لهم انه انا هسه مريضة. اقول لك انطيك علاج هسه، بس تشوفين ال baby تمام قبالك كل شيء يروح. اتصور ردة فعلي انه انا oh my God، اول مرة صار عندي baby، يلا خلينا لا هو نمشي okay للموعد. okay، الفرحة الاولى يعني ما تتعوض وكبيره كلش، زين يعني كوكي بس همنا الجاي همنا اكيد راح يكون اكيد بس بغلاته؟ اكيد هم كلهم نفس المستوى، يعني انه انا بعد ما يعني كلهم على اساس 10. انا بصراحة انا ما حاسه يعني احساس، ما عندي احساس، يعني بعد بسم الله، بعدنا بسم الله. اكيد. تمام، بس هاي التعب واللعبان النفس هذا شيء طبيعي. يلا انا بس حاسس ماكو شغله. الولادة ومن يجيك يصحك ماما والحضن واودي الله الله الله. احلى شيء والله. يلا يابا يلا، راح الموعد، امشي. يلا امشي. راح اروح فاصل اعلاني خاص بشركتنا وراجع لكم. بخصوص شحن البضائع من المانيا واوروبا الى سوريا والعراق، طبعا هواي جتنا اسئلة بخصوص هذا الموضوع وراح نجاوب عليها كلها، واهمها توصلون بضاعتكم للشام. طبعا احنا من اول الشركات اللي قدرنا نوصل بضاعتكم من اوروبا والمانيا الى الشام ومع التخليص الجمركي بالكامل. شنو المدن السورية الباقية اللي تقدرون توصلوها؟ طبعا نقدر نوصل الحسكه، قامشلو، القامشلي، المالكية، الرقة، رميلان معبده، جواديه، بالاضافة الى طبقه، منبج، شدادي والقحطانيه وعموده والدرباسيه وكوباني، يعني تقريبا كل المدن الكردية السورية. زين، فقط عندكم من المانيا لسوريا، ما عندكم بالعكس؟ للاسف هذا الوقت ما عندنا بالعكس، فقط عندنا من المانيا لسوريا، بس ان شاء الله بالايام الجاية راح يكون بالعكس من سوريا لالمانيا. زين، عندكم شحن من اوروبا للعراق؟ اكيد عندنا شحن من المانيا واوروبا لكل المدن العراقية. زين، عندكم من العراق الى اوروبا بالعكس؟ اكيد عندنا من العراق الى كل اوروبا، والبضاعه تطلع من باب بيتك بالعراق راح توصل لباب بيتك باوروبا، باي دولة تكون، باي مكان تكون بيه انت. زين، انا بالمانيا وبعيد عليكم، شلون راح اقدر اوصل بضاعتي لشركتكم؟ طبعا الموضوع كلش سهل، احنا راح ندز لك label تلصقه على الباكيت وتسلمه عند اي مكتب DHL قريب على بيتك ودون ما تدفع اي شيء، واحنا راح نتكفل بالبقيه. زين، وين استلم بضاعتي بالعراق؟ بضاعتك راح توصل لك الباب بيتك وما تحتاج تروح لاي مكان ثاني. وهذا سؤال كلش مهم، شنو اقل كمية اقدر ارسلها وياكم؟ اقل كمية هي 10 كيلو فقط، عندكم الشام 15 كيلو وانت صاعد. واكيد اذا تريد تدز بضاعة راح يصير عندك هواي اسئلة، تقدر تتواصل ويانا على رقم الواتساب، رقم الشركة، وان شاء الله راح نجاوبكم على كل استفساراتكم. مع تحيات شركة اوروك جروب، نشوفكم بخير. شايفين من واحد تجيبوه سحل، كوكي جبناه سحل نايم وجبناه سحل. على اساس يبقى بالبيت، خطيه تعبان جاي من الدوام، بس لا لازم يجي يشوف اخته واخوه، okay؟ لازم كوكي. انا من تكبر تقول انا جيت بهذا اليوم، تمام حبيبي؟ يوم العظيم. على ما تعيرها او تعيرها. وزني يا روح. 61. وزني وزني. Ein Kilo wegen Klamotten nehme ich ab. شوفوا اني وين، طبعا احساس عبالك اول مرة صار عندي طفل والله. لا. دكتور ماما. ويلي عليك. ان شاء الله كل شيء تمام. بسم الله. بسم الله. بسم الله. Moment erstmal. Ja, mein nicht machen, ne? Ja. Ich bin auch nicht so. Bye. ما شاء الله. Ja, ich will hier nur eine, ja? Okay. Nur eine. Und Herz ist auch da, ja? Die hat gesagt, Lassen Sie mich erstmal, dass ich Herzaktion sehe. Bei dem Alter ist sehr schwer zu sehen, ja. Dann zeige ich Ihnen. So, ich habe gesehen, guck mal, das Kind bewegt sich. يا يلا يتحرك ايوه. Why is so Oh. cute? Ja. He's süß. Hey, so cute. Ja. He's süß. Ja, mashallah, mashallah. Ein bisschen mehr als 9 يا ما شاء الله. Woche, ja. يتحرك حلو. Ja. وهسه كملنا الفحص مع الطبيب، الحمد لله والشكر. الحمد لله. والله بصراحة أنا كنت خايفة من كم من شغلة، بس الحمد لله الطبيبة طمنتنا، وإن شاء الله رب العالمين يتمم لي على خير يا رب. هسه اليوم هيفاء، هسه اليوم حبت النونو. أي والله. تمام؟ ليش؟ بابا قولي لي ليش؟ شفته قاعد يتحرك هيك رجلينا صغيرون. الله. كان هيك شلون الدريد هيك صغيرون. فدوى الله يا رب، الله يرزق الجميع يا رب بالذرية الصالحة. زين شو تقولين، حيشبهني لو يشبهك؟ يابا أهم شيء الصحة والعافية. احكي لنا، يشبهني لو يشبهك؟ يابا يلا يشبهك. ها؟ يشبهك، طلعت برا ابوهم ورا يا قلبي. والله يلا ما يخالف. يلا نتونس. لا والله يلا. فهسه كملنا طبعا، فهسه رايحين البيت اخت حسين لانه هي مسويه مناسبه دينيه، مولد الامام علي عليه السلام امير عليه المؤمنين. السلام. فهسه راح نروح. يا اب ما احكيكم، الاب هسه مفتاح، الاب يباوع ينتظر ال baby ان شاء الله يجي بخير والسلامه. مرتاح متونس والله ما والله انت حتى هاي اللي انت تدري احمل بكان شنو؟ رحمه الله. احسن انا مو عصب، احسن يقول لي شنو ماني اشيل اني شويه وانت شويه ما ترام ترى. لا هذا رزق الحمد لله والشكر. الحمد لله. ونشكر الله الف مره، وان شاء الله قلت لكم هذا الرزق ان شاء الله للجميع ان شاء عائلتنا الله. راح تكبر. عائلتنا راح تكبر. الله قلبي. انا يا خطيه لين كوك قلبي. شنو؟ لين كوك خطيه يلعب وحده، بس انا العب يلعب وياه. يعني انا مرات هي فيها تعبانه شويه خطيه، وانا ملتهب يعني شغل البيت. عشان ما العب واسوي لك كيك. اي بس ملتهي يعني تسوي غدا تسوي شيء، ملتهي بشغل البيت. زين فانا اكثر شيء وياه، فهسه انا اخلص من عنده شو اسوي له؟ جيب له اجيب له baby. baby وخلاص. تجيب له يلعبون سويا اثنيناتهم. فالله يتمم لي على خير يا ربي، والله يرزق الجميع، وخلينا نكمل الفيديو. بس وقفوا كتبوا لنا راح يطلع يشبه امه لو يشبه ابوه. انتم منو تتوقعون يعني برايكم منو احلى؟ كوك عليه من طلع، كوك عليه من طلع. هسه هواي يقولون انه ما صار يشبهني. هاي اوه معود احنا شلون يوميا نثبت. يا اهم شيء الصحة والعافية. استسلمت. خلصنا يلا. خلاص يشبه يلا كوك، خلنا يشبه أبوه نكفي يعني حلو. الفيديو. يا ويلي عليك يابا، يلا يشبه حسين لا تزعل. حشوفكم الجمال. شوفوا لي الجمال، شوفوا لي شامل. Wow، حلو. هاي شنو الجمال كوكي. وين حنروح كوكي؟ كوكي كوكي باوالي. باولي باولي باع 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 هناك باع هناك باع. طبعا راح البيت اخت حسين، راح البيت عمته. يلا. ويلي يلا يلا. يعني يلا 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 كوكياتي. شوفوا الجمال. يما فجوة. حطيت عطر؟ لا يلا خلينا نحط له عطر. الله هو العطر مالته يجنن. ويلي عليك. يلا يعني يلا طبعا ست هسه هيفاء. جهزنا تمام؟ امن جديد؟ بعدنا ما نعرف. ام غايب يلا. ام غايب وام حاضر. جهزنا طبعا، انا كلش متاخره، انا اخر وحده طبعا مثل العاده اروح، فهسه راح نتوكل. يلا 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 صار دليل. بده يهوس بقى، شوف شكو بايده. كنا أنا الوحيدة اللي أجي على آخر الحفلة وآخر الأكل وآخر كل شيء. طبعا كانوا مسوين أجواء كلش حلوة، بس أنا جيت كلش كلش متأخرة. طبعا كانت هواي شغلات، طبعا من الكيكة كان طعمها يخبل. أنا طبعا بالنسبة لي هواي هواي دا أكل حلا.